اجبر هندش قالي برهف بابتاني والمد كت بترمي بخاب حاسة بتر محاسبة قال نفسه خاب كت حمي حركات ما حمي رينشتن ما حمي لفين ورابين ما صح كتي بو خد تعالى أنا ينجب غير رب العالمين عز وجل كم من التقوى خد تعالى كتن وحسيب قال نفسه خاب كتن ناكو أن يتكادمروا بها بتشكاب إنه كعبادته حين تفيد درسيدة رينشتخالها بعبادته رستبرا وتش عبادات السناجش في عبادات خير ترنينا وكي شاب ابن عباس بيش ابن مسعود جيو جغي وانش صحابيات يتبقواستنهم كنت بيش ساعتك يعني بهنك تريني خالي الطلبة علمي دا بوتشيتر عشان تبروج بروجي وتشاف عباداتي بك شكي وقت تبروج روجيات قيل وتشاف عباداتي فايدة بوتايا السر نفسها وقت وصلت تريني خالي أفرني شنو توصى أم قل آيات أدبن أم قل حديثات بن أم قل فايدة السلف وعلماء بن تبقتشتك فهمك جبيت شان دوار جري فختيك كرتيك جبي فان أدلة هني توار جري بشتين كتب شني شهر خابكي أو فايدة نبوده تنبي تدني شا جيران خاك فايدة نبوده تنبي تدي صباي خطبادي فايدة نبوده تنبي صباي تدي درس بيجي فايدة نبوده تنبي فايدة السرتبي والسر خالكي أها فيش عند حمي قالي برا تفيد إخلاص تضبط تفيدهم بو خدي تعالى عز وجل بل طلبة علمي جيم هر هاري كاريا كبو چه تشتي هر هاري كاريا كبو هندي بو إخلاصه درسته برا إيه بكل مصرين وخاري من إخلاص طلبة علمي دانينا نا تدي بردام يدي وقت تو شهر زابي ترصا خدي تعالى الدفتر پیدا بي إيه دي دولة تنبشتي توفيق رب العالمين عز وجل كو اف شركه هاني انا اف رياه هندش دفتر دحفداني وكي شا قولت هاني السلف هاتين فاقواسني قلت طلبنا العلم لغير الله فابى ان يكون الا لله وتسبيق يعني هاد ناف طلب علمي دا نبو خدي تعالى بل بشني قلت شلي هات علميش تقبلنا قلت الا بيد بو خدي تعالى بدا يعني شوا يعني كو دسبيق مثلا تدبيني هندك هبال تشد خوينا ابي هنج بو خوشه تشد بتان بو خد زوقك بينتان قال هبال اوجب شطرين خالي طلب علمي دا درست برا بل وقتی خان و بابت اخلاص زانی و خطری الشركه زانی اهمیت توحید زانی و خطری و مطرسی الشركه زانی دبوی دیار بد کو بده تقوا خود تعالی بده خصافی کدن هاد في طلب علم داوي شكر اي فايده كر في عبادته هندا اي فايده كر واضح برا يعني حتى مثلا دينات ابي طلبه علم جد بو خود تعالی بده دفيت تو هالشار بي شبه هريدي تيدانا نبو هندي بتن شكو حوالتك انت شبه طلب علمي كتير نبو هندي بتن كو عالم بيش طلاب طالب العلم نبو هندي بتن صبايد مجلسات وبرسينجي خالكي بيجي جدال الكلام بكي جدالك انا مشروع يعني انت خسر سري ملوي نظام بكي بو هندي بتن نبو بيش هندي بل بو شو بتن بو هندي ملو جهلسه نفسه خراكدن جهلسه اهل خراكدن عملي في علم هاني بكدن وفي علم هاني نشر بكدن